ما ينفعش نبقى في الشتا وما نعملش القلقاس اللي دايب وزي الزبدة ده. هنجيب القلقاس ونقشره ونمسحه كويس قوي، وبعدين نقطعه لمكعبات حجمها متوسط ونحطه على فوطة نضيفة ونمسحه كويس جدا ونسيبه مفرود عليها. وهنجيب السلق ونغسله كويس وبعدين نقرطفه بالشكل ده من جوه العود نفسه. وهنجيب كمان حزمة كزبرة كبيرة وناخد برضو الورق بس، وهنحتاج عودين كمان اتنين من الشبت هناخد الورق بتاعهم. وفي حلة هنحط الشوربة ونسيبها لحد ما تغلي، وبعدين نحط عليها عصير ليمونة ونحط القلقاس وورقتين الشبت بعد ما نخرطهم ناعم جدا ونغطيه ونسيبه على نار هادية لحد ما يستوي. وفي طاسة هنحط السلق وعليها الكزبرة ونسيبهم على نار متوسطة لحد ما ينشفوا من ميتهم، وبعدين نحط عليهم معلقة كبيرة من السمنة ونسيبه يتحمر على نار هادية. وآخر حاجة نحط الثوم ونسيبه لحد ما ياخد اللون الذهبي الحلو ده. نقفل عليه ونطحنه لحد ما يبقى ناعم جدا. نحطه على القلقاس بعد ما استوى غلوة واحدة ونقفل عليه على طول. ودوقوا بقى أحلى قلقاس وبألف هنا على قلوبكم.